الله، سأقبض عليكم، سأجد قريتكم يوما، سوف تندمون. الغابة ما زالت هناك، فإذا أنصتم ربما سمعتم صوت الشرشبيل، وإذا نظرتم جيدا ربما لمحتم السنافر. اليوم الصباح شاكين، انا شاك، انا واحد من الناس شاك برشا اليوم الصباح، على خاطر c'est pas évident انك تعمل مسرح، ما تعمل في courte mais bonne، تعمل 8 minutes sans texte، OK تعمل des performances صغار، اما باش تعمل ساعة درجين sans texte c'est pas évident. Donc مانيش شاك في الاولاد، شاك في ال vision نتاعي، شاك في ثنيتي، مانيش شاك فيهم هما، وهما اليوم ils ont assuré، على خاطر اللي اخر الكلام اللي قلناه امبارح، on a une belle structure، معناها فيها برشا recherche وخدمه وكذا، il faut assurer في وسطها، وهما اليوم عطاوني cadeau. المسرحية، ce qui est important, c'est qu'on peut faire du théâtre sans dire un mot. معناها c'est un théâtre silencieux, mais qui dégage beaucoup d'émotions, de l'action. السياسة هنا باش يزيد يكون يدخل المصلحة، مش أفضل مش عبد، حتى احنا كنا كفريق عمل زي فدينا السياسة، قلنا خلينا نعملوا شيخ، لا غنوشي لا نهضة لا أي حزب ولا أي حاجة، فهمتني؟ معناتها خلي الجيل التونسي يدخل هنا يتفرج، ينسى شوية في ساعة ونص الليل، ينسى شوية ايش صاير برا، وبعد يخش يروح على روحه. هذا شنو؟ هذا أنا من رأيي، معناتها حتى من فريق العمل اللي هكا كنا حكينا في الموضوع هذا، معناتها كان الاختيار هكا، معناتها واضح، معناتها من الأول. Moi finalement شفنا عمل ساعة أولا ما فيه سياسة وما فيش كلام، معناها وصل، معناها معز vraiment l'idée اللي عملها، الرؤية الإخراجية نتاعو، الكتابة معناها الكتابة المسرحية، الكتابة الركحية للعمل هذايا، معناها ورات بالكاشف، faut pas parler، مش لازم تتكلم باش توصل تعبر. اللي عجبني هو كيفاش، كما قلت، الجرأة كيفاش تخلاو عن النص اللي هو معناتها من أهم مقومات العمل المسرحي. On a besoin de ce genre de truc et voilà, c'était parfait, c'était excellent, je trouve. J'ai beaucoup admiré. الرؤية الإخراجية متاع معز، elle est assez particulière, c'est-à-dire qu'il est dans une forme de modernité. اللي بدا en fait avec les histoires très courtes اللي عملهم، فهمتني، فما البصمات نتاعو في هذوك اللي عملهم les histoires courtes موجودين هوني حتى في البياسات. Bien sûr ici avec moi je pense un travail énorme physique ou de concentration ou de synchronisation، فهمتني، parfait de la part de الأولاد، فهمتني، c'est magnifique.